فعلا الله يحييك. حسن مو باللي سوق سلمان؟ لا بعدين هو شوف كان سرع. لا سوق سلمان من مطب من مطب. مشتور ساعتين خلينا. هلا هلا الله يحييك. والله وش اقول؟ ابرك الايام اليوم اللي شرفتنا فيه الله يحييك ولا ذكرنا المطر التالي اهم. المطر التالي هو اللي نفعها كثير الى الان. بعض الفيار فيها ماء شفنا كان الفيار نحاول نوقف الثلوج. يقول الربع اللي معنا غريب الشكل هالخزامه اللي لون حمر هالزحويان هي لها ريحه وعقب مختلطه الزحويانها مع خزامها مع كل النفوذ. وما انت جاي في السياحه خلينا والله نطلع من باب الخرج ونشوف مثل ما حاضر زين يسمع يا ما تبعت عنهم عند الظهر. لا طبعا يا بختك والله. وشو؟ أرضي اللي مكة أصنعهم بس الكعبة. إيه. لا ما أنا ما تبغى أطعم شيء نبت. لا السوالف كلها أجر ما أجر. وشلون ها؟ يلعبوني حقي وجزاك الله بخير. شو ما تجي تكفيك؟ النجر عندي واجب. سيبون من النجر منين النجر؟ هم أرضي لا والله يضيع عمره. يلا يا عبد الله قلنا هجر عند الله عايش في باريس هذا وين لا ما راح ولا بس على خير. يا طول العمر هلا ويقول لكم لا تروح. احسن شيء والله احسن شيء خلنا هذه طال عمرك عادل راح والاخوان ما في شك ان اللي اخذوا معكم بحيث لنا نسخه حسن غدا خالص ازين شيء طلع بروس العناقيد واعداد ما هبت ذعادي عنودي. الله ما قلت له صحيح. قايد كويت العرب للخير يا عبيد واليتيم اللي هذا بل حودي نهار زار اخوه يوم لنا عيد النفوس وبشف السبودي. السبودي جت زياره دون رسمي وتحديد بين السبوق وبين حد النفوذي في فوج الصمان دار الجويد جعل سيل مروحات الرعودي. فالعوشزيات الفياض الجراهيد فيهن زهور العشم مثل الورودي. من فضل رب البيت ما فيه تنكيد ربيع والدنيا سهود مهودي. أولا من هذه من أهل من جمال العرب ولا ما يقدرون يذبحون جمال عزيز وين ما الرقم وانت حميد يدم طير خايف. والله يا باز خايف انت بدي يدم طير.